مباراة كبيرة برشا ومثيرة قدام اتحاد تطاوين في الهادي النيفر، وانتصار لأبناء ماهر الكنزاري. نتبعوا المباراة: طارق الساحي، أنيس موسى، أحمد الخضري، عفاف المليتي وعفاف المليتي. تفضل نتابع. المواجهة التاسعة بين الستاد واليوستي، التوقيت 60 دقيقة لعب، النتيجة 1-0 لاتحاد تطاوين في ملعب النيف. الكنزاري يقحم الورغمي والسعفي مكان خلفه والصحراوي، والبقية الورغمي الورقة الرابحة اللي في 17 دقيقة يغير مجرى اللقاء. فضل زوز assist حاسمين لأومارو واللي ما يضيعش، وثنائي يهدي 3 نقاط صعيبة للبقلاوي. في أي بلاصة نلعب ما يقلقنيش، هذايا فخر لي أنا، سي ماهر عطاني فرصة عليا arrière droit معناها، والحمد لله هكا جات زوز assists والحمد لله. سي غازي الغرايري تحصل على 3 تراخيص فنية من الإدارة الفنية للجلوس على مقاعد في البنك، استوفى 3 تراخيص. مازالت عندنا وضعية إدارية حول فسخ عقد المدرب السيد منير راشد، توصلنا لاتفاق ان شاء الله في الاسبوع القادم يكون سي غازي موجود على البنك البدلاء. المباراة تبدا بضغط مستاد بعد محاولة العطلي والعيادي والعيفي على اثر ركنية، كاد مدافع تطاوين العفاس إغالة مرماه بعد سوء تقديم الحارس جزمي. سيطرة دون تهديف قابلتها نجاعة كبيرة لأبناء الغرايري. 21 دقيقة لعب، هجوم معاكس يبداها العفاس لمحمد علي حسني، أول هدف دياكيتي في البطولة وثاني هدف لتطاوين كضيف في 7 تنقلات بوتو في 3 لمسات. هدف ضد مجرى اللعب واستاد وصل اللعب الهجوم، لكن غاب التركيز في أكثر من عملية على التوري والهادي خلفه على إثر كرة ثابتة من العيادي. نزيدوهم الحظ اللي ما كانش مع زملاء هلال في زوز فرص في آخر الشوط. 45 دقيقة زي 3 الماجري يوسع في القائم الأول، سوء تقدير من نذير عبد النبي والكرة على الخط. الضغط يتواصل دقيقة من بعد، الماجري مصدر كل العمليات يوزع، ومالو بالراس تضرب في عبد النبي والكرة ترفض الدخول للمرمى وتضرب في القاع. العملية تتواصل والعطوي في المتابعة، التحام مع عبد النبي المطالبة بضربة جزاء، والحكم نضال الطيف في 5 مباريات ليه في البطولة يعلن مخالفة لمدافع تطاوين، والاتحاد لأول مرة ينهي متقدم في 45 دقيقة أولى كضيف. الشوط الثاني يبدأ بدخول قديدة مكان العيدي، والصاد يواصل هيجانه الهجومي، هجومات وكرات ثابتة بالجملة، لكن غابت اللمسة الأخيرة على الماجري وقديدة. التغييرات للكنزاري تتواصل، السعفي الورغمي وأماتا لمزيد الضغط أمام اكتفاء الضيوف بالدفاع والغياب الكلي في الهجوم رغم اقحام حسني جزمي. البونتو يسخن الاستاد، 71 دقيقة لعب، والورغمي في التوزيع، الهدف السادس لأومارو في البطولة وانطلاقة جديدة للماتش. يتمكن من التعديل، ما يلقى الثغرة كان أومارو في 78 دقيقة لعب، استاد كالعادة في الهجوم، أومارو في بداية العملية للورغمي يوزع، ولاعب النيجر طليق يصعد أعلى من الجميع بالراس، كورته في الشباك، الهدف الثاني للاستاد اللي ترجع من بعيد في الماتش، وأومارو يصعد لصدارة ترتيب الهدافين ب7 أهداف. اني نكسب لقب هداف البطولة ماهوش الهدف الرئيسي بالنسبة لي، الهدف هو ان نكسبوا 3 نقاط، وكان سجلت انا اكيد هذه حاجة ايجابية. عندي مده ما زرتش الشباك، الشيء اللي زاد عليا شوية ضغط. 90 زي 3 استاد ديما في الهجوم، الماجري يتوغل، اول هدف للماجري في البطولة بتصويبه على كواريزما بال extérieur في 90 من زاوية مغلقة، ويأكد 3 نقاط للاستاد اللي تواصل سلسلة 15 مباراة دون هزيمة في 15 شهر في النايفر، اخر خسارة في اكتوبر 2023 ضد ليتوال 1-0. 3 points خلونا نخدموا مرتاحين ويخلونا presque معناها في الصدارة تو. نزيدوا نخدموا على رواحنا ماتش سليمان ونحضروا ماتشينا بالباهي. اتحاد تطاوين اضعف فريق في البطولة خارج ميدان، دون نقاط خارج تطاوين، 7 لقاءات 7 هزائم، وللمره الثانية يبادر بالتهديف كضيف وينهزم بنتيجة عريضة بعد لقاء لواسمو. الزاد البشري ممكن والحلول ما كانتش كما يلزم، الشيء اللي خلانا نفقد مباراة اخرى. وان شاء الله الفريق يعرف تحسن في قادم الجولات بقدوم المنتدبين جدد. جمهور الاتحاد عندهم الحق متغشين علينا، نوعدهم ان شاء الله مازالت البطولة طويلة. ومازال مشوار طويل، ان شاء الله نعوضوا لهم في الماتشات الجاية ان شاء الله. هي c'est une initiative من خلية احباء الملعب التونسي بالخارج. الحقيقة هما راهو اللي معناها الفريق نتاعهم، واحنا زاد نشاطروهم نفس الراي بالطبيعة، اللي في بعض المقابلات خاصة المقابلات الهامة الملعب التونسي تعرض الى بعض المظالم التحكيميه اللي كان عندها تاثير مباشر على نتائج المقابلات هذه، وهما اخذوا الحقيقة علمونا احنا بال initiative نتاعهم. bien sûr هما احرار معناها ينجموا يعملوا اللي يحبوا عليه. احنا كهيئة مديره عندنا هياكل رياضية في تونس اللي تشرف على اللعبة، وقاعد تظلم معناها للهياكل هذه، وهما قاموا بالمبادرة نتاعهم هذه ونشكروهم عليها. انا je me suis exprimé قبل، قلت ما نحبوش نحكيو على les arbitres في l'avant-match. Après اذا كان arbitre ما يلعبش مليح، ما يشدش مليح، او joueur ما يلعبش مليح، ولا entraîneur il gaffe، on a le droit باش نقولوا عليه il a gaffé. وباش ناكد اللي انا معناتها j'ai tenu ma parole ولا ما الكلام اللي قلته، انا ما تكلمتش عليه قبل الماتش، alors que j'avais des informations اللي كانوا ينجموا معناتها يورطوه هو والجماعة اللي معاه. Donc انا ما تكلمتش، معناتها j'étais correct، خاطر j'ai كيما نقولوا honoré ce que j'ai demandé il y a 3 ولا 4 semaines. Bon, l'interprétation ثم ناس كل واحد l'interprète كيما هو يحب، ومبروك عليه l'interprétation اللي ياخذها، خاطر انا ما تلزمنيش. كهو شو نقول لك، انا معناتها كي ما تكلمتش و j'avais l'info وعندي dossier خايب من قبل الماتش. Bon, je vais dire le dossier, je vais le passer للادارة الجهوية للتحكيم الجديدة. باهي، قبل ما ندخلوا المباراة خلينا نحكيو شوية على المباراة، لأنه هذا انتصار.